السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. معكم زهرة من قناة زهو ديليس. اليوم اختاريت انني نطلع لكم من خلال هذا الكيك هذا الاكثر من رائع. صراحة فيه مقومات او المواصفات اللي كنقلبوا عليها كاملين في الكيك، انه يكون مسقي معلق ومتوازن من ناحيه السكر. كيكه مقلوبه بالايجاز. غادي نشارك معكم التفاصيل او اي حاجه بالتفصيل مع طريقه التحضير. طبعا قبل ما ندوز للفيديو نبغيكم توصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من المشاركه، اللايكات والكومنتير، وما تنساوش انكم تشاركوا هذا الفيديو مع الاهل والاصحاب ديالكم باش تعم الفائده. وندوزو الوصفه. هنايا عندي واحد 3 ديال البيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ. عندي معهم واحد القبيصه ديال الملح وواحد شويه ديال لافاني. عندي هنا كذلك واحد 90 غرام مخلطه ما بين سكر سنيده والسكر الاسمر. ممكن انكم تستعملوا الكميه كامله سكر سنيده او الكميه كامله سكر اسمر. هنا عندي واحد 160 غرام ديال الدقيق الخاص بالحلويات يكون نوعيه جيده. وهنا عندي واحد الخميره ديال 8 غرام. هنا عندي واحد 200 غرام ديال الشوكولاته السوداء، شوكولا غيش. ضروري ان الشوكولاته يكون نوعيه جيده باش تحصلوا على المذاق المطلوب ويكون معكم تكون معكم نتيجه اللي كتكون مرضيه. فهو متواجد عند بائعي مستلزمات الحلويات. وهنا عندي واحد 2 الحبات ديال الانجاص اللي من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نخدموه. عندي هنايا كذلك واحد 100 غرام ديال الكريمه السائله. عندي هنا كريمه ما تكونش حلوه عاديه. وهنا عندي كذلك في الاخير واحد العصير ديال نصف حامضه اللي غادي نستعملوه للانجاص ديالي. عندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال الزبده. وندوزو اولا لتحضير الكراميل. هنايا عندي واحد 100 غرام ديال سنيده اللي عبرتها وضفت معها واحد 2 المعالق ديال الماء. وغادي نخلي هذا الكراميل هذا حتى يذوب لي على خاطره وياخذ لي هذا اللون هذا. دونك في الكراميل في الاول طبعا ما كنقيسوش كاع حتى كيبان ليا كيذوب بحال هكايا، وكنبقى بحال كنخلط الجهه اللي دابت مع الجهه اللي ما دايباش حتى كنحصل على هذا القوام هذا وهذا اللون هذا على عافيه طبعا اللي تكون مهيله. هنا ضفت واحد المعلقه ديال الزبده اللي من الافضل تكون زبده حيوانيه باش نحصلوا على واحد المذاق اللي كيجينا بنين في الكراميل ديالنا. وغادي نبدا نحرك مزيان حتى غادي يتجانسوا ديال المكونات بجوج مع بعضياتهم. وطبعا ما غاديش يبقى الليدام ديال الزبده معزول على السكر، غيولي ليا كل شيء زعما متجانس. دونك غادي نبدا نحرك بهذه الطريقه هذه. ومن بعد فغادي نفرغ الكراميل ديالي في لو مول. انا غادي نوريكم المول اللي استعملت وانتم ممكن تستعملوا اي مول من الاختيار ديالكم. فوالا دونك انا هنايا صبيت الكراميل ديالي. المهم ان الكراميل دغيا تزربوه وتكبوه وتحاولوا انكم تميلوا لو مول ديالكم باش كيجيكم موزع، لانه اون فوا كيقيس لو مول مع كيكون بارد دغيا كيبدا يتجمع لينا او كيتحجر لينا. هنا في نفس ديك الكاسرونه اللي درنا فيها الكراميل ما كنغسلوها ما والو، كنديروا واحد المعلقه عاوتاني ديال الزبده على داك السكر اللي كيبقى ليا بقايا ديال السكر اللي كيبقاو ليا في ديك المقيله. وهنا فغادي نبدا نكراميليزي هذوك الطريفات ديال البعويد ديالي او الاجاص. انا هنايا فانا نقيته وقطعته شرائح اللي كتكون رقيقه وكصبيت عليه القليل من عصير الحامض باش ما كيكحالش ليا. هنا فانا نقصت العافيه مزيان باش ما كيتحرقش ليا، لانني بغيت غير ماشي نكراميليزيه كاع بزاف لانه مازال غادي يطيب في الفران، مي غير كنصهدو وكينزل ليا باش كيجيني في هذاك لو فوندون او كيجيوني دايبين هذوك الطريفات ديال الاجاص. فكنبقى بهذه الطريقه هذه وكل مره كنحرك المقله ديالي باش ما كيلتصقوش ليا هادوك الطريفات ديال الاجاص. وغادي نبدا مستمره بهذه الطريقه هذه حتى نسالي الكميه ديالي كامله. فكيف كتشوفوا دوك 2 ديال الحبات ديال الاجاص جاوني هما هادوك مع لو مول. وطبعا كيبقى على حسب حجم الاجاص اللي عندكم، فممكن تمشيو حتى 3 ديال الاجاصات.
هنا مباشرة عفوا كنبدا نهز هذوك الطريفات ديال الايجاس وكنبدا نحطهم هكايا في لو مول ديالي على الكراميل. كيف كتشوفوا انا الشكل اللي خديت ديال لو مول كيعاونني في كل دوره، فانا كنحط طريف باش كيعطيني واحد الشكل ديال وريضه. ولكن ماشي بالضروره ان يكون عندكم هذا لو مول، مع انه زعما متواجد وبثمن جد مناسب ما كيتعداش 25 درهم. فانتوما المهم غادي تحاولوا انكم تحطوا الطريفات ديالكم بشكل اللي كيجي هكايا زوين، وباش كيعطينا بحال شكل وريضه مي غادي نقلبوا الكيك ديالنا. فكنبقى مستمره بهذه الطريقه بيان سور حتى نسالي الكميه ديالي كامله. هنا في الاخير كنحصل على هذا الشكل هذا اللي كان مبين في الصوره، وكنهز شي شويه من هذاك الكولي او هذاك البقايا ديال اللي بقات لي في المقله، كنعاود نصبها باش كنزيد نعزز المذاق ديال الاجاص. الوغ هنا غادي نحط المول ديالي جانبا، غادي ناخذ ديك الكميه ديال الشكلاط مع الكريمه وغادي نحطهم يذوبوا في حمام مريم، او طبعا ممكن ديروهم في الميكرووند الا كان متوفر عندكم. هنا فانا غادي ناخذ داك البيض ديالي مع سنيده وغادي نحاول انني نطربو مزيان حتى كيولي ليا الحجم ديالو ابيض وكيضاعف ليا داك البيض. كنأكد على ان البيض يكون درجه حراره المطبخ باش نحصلوا على واحد النتيجه اللي كتكون مرضيه. فكنبقى مستمره بهذه الطريقه هذه، كنطرب هكايا سوا بهذا الطراب الكهربائي، سوا ممكن تستعملوا الكاس ديال مونينكس، او الى عندكم الجهد فتبقاو تطربوا بالطراب يدوي حتى الخليط غادي يبيض لكم. غير هو كياخذ معكم مده اللي كتكون طويله نوعا ما. وفي الاخير كنحصل على هذا القوام هذا. فكناخذ الشكلاط ديالي اللي داب ليا طبعا مع الكريمه وكنزلو فوق هذا الخليط هذا ديال البيض والسكر، وكنزيد نطرب مزيان ديما باستعمال الطراب الكهربائي. كيف كتشوفوا فاللون ديال الخليط ديالي كيبدا يتغير بهذاك الشكلاط ولا كريم اللي دايبين. والا لاحظتوا فهنا ما عنديش ماده اللي هي دسمه بحال الزيت، لان الكريمه فهي كتكون دسمه كفايه باش هذاك كنحصل على القوام المطلوب عفوا. الوغ هنايا كمرحله اخيره غادي نضيف الدقيق ديالي. هنا الدقيق ماشي حسب الخليط، الكميه اللي عطيتكم هي اللي غادي تلتزموا بها، لانه غيبان لكم ان الخليط جا ثقيل بزاف وهذاك هو المطلوب. هذاك هو السبب علاش كيجينا داك التعليكه في داك لو كيك ديالنا، لانه ماشي كيك، ماشي القوام ديال الكيك مي امويلو. دونك هذيك الثقاله اللي كتكون هي اللي كتخلي لينا ان لو كيك ديالنا كيجي مسقي بلا ما نحتاجو اننا نسقيوه. المهم كنبقى نحرك مزيان، كنزيد الكميه ديال الدقيق تدريجيا على 2 أو 3 ديال المرات كيف مبين في الصوره. وفي الاخير كاع فانا غادي نضيف الكريمه. الوغ ضروري انكم تلتزموا بهاد لي زيتاب او بهاد المراحل كيف درتهم انا. علاش؟ لانكم لا خدمتوا هاد الكيك هذا قبل ما توجدوا الكراميل ديالكم، هاد الكيك فيه كميه ديال الشكلاط اللي هي كثيره، فهي غادي يجمد لكم وغادي يعذبكم من غادي تبغيو تحطوه فوق الاجاص والكراميل ديالكم. فمهم جدا انكم تلتزموا بالمراحل كيف انا ذكرتهم معكم باش ما تعذبوش وتحصلوا على واحد النتيجه اللي كتكون طبعا مرضيه. فهنا في الاخير غادي نضيف هذيك الخماره ديالي بهذه الطريقه هذه وكنزيد نخلط. فوالا فانا كنبدا نحط داك لو كيك ديالي فوق الاجاص، وكيف كتشوفوا فالقوام ديالو كيكون فريمون ثقيل بحال ملي كنبغيو نخدموا البراوني او شي حاجه. بهذه الطريقه هذه ما تحاولوش ابدا انكم تخفوه باستعمال الحليب او اي حاجه، لان هنايا السبب علاش كيجينا ثقيل لان عندنا فيه نسبه ديال الشكلاط اللي كتكون نسبيا كبيره. فغادي ناخذ واحد المعلقه وغادي نبدا ننزل فيه بشويه على الخليط ديالي. كيف كتشوفوا هنا ما كيجيش متساوي، ولكن اون فوا غادي يدخل الفران فهو غادي يتقاد لينا. كنطيبوا على درجه حراره 150 درجه تقريبا مده 30 دقيقه، ما كنفوتوهاش ليه، ونتلاقاو مع الشكل النهائي. لو كيك
هنا من بعد ما طاب ليا الكيك ديالي، الطريقه باش كنقلبو ديجا كنقلبو هو كيكون سخون باش داك الكراميل ما كيجمدش ليا وكيعذبني في الخدمه. الا جمد ليكم فانتوما غادي ديروا واحد الفوطه سخونه وغادي دوزوها من التحت او غادي تحطوه في واحد الاناء ساخن باش داك الكراميل كيعاود يطلق راسو. انا هنايا اون فوا خرجتها من الفران فانا غادي نقلبها، وكيف كتشوفوا فهي غادي تخرج معايا بكل سهوله، ما غادي تلصق مع حتى شي حاجه. هنا فانا ما قطعت حتى شي مقطع باش يبان لكم انها نزلت بكل سهوله. الكراميل تما كيسيح ليا شويه على الجوانب لانه مازال سخون عاديه، فانا غادي ننظف الصحن التقديم ديالي، واختاريت انني نزين هنايا بشويه ديال اللوز افيلي. التزيين طبعا كيبقى حسب المتوفر وحسب رغبه كل واحد. هاد الكيك غادي نخليوه حتى يدفى طبعا ونقدموه بصحه وراحه. نتلاقاو مع الشكل النهائي من بعد التزيين. فكيكون هذا هو لو كيك ديالي او المويلو بالايجاز، كيجي صراحه روعه روعه. الوغ كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم، وطبعا تخليو ليا الارتسامات ديالكم في لي كومونتير، ما تنساوش تخليو ليا لايك، وطبعا الا جربتوا لو كيك تقاسموا معايا التطبيقات ديالكم. خليت لكم راحه والى فيديو مقبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.